صباح الخير على الشعب الجزائري والمصري، يوم سعيد عليكم بعد خروج المنتخب المغربي ليلة أمس. ويلي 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 ويلي، ناري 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 ناري، خلعكم مبابي، ناري ناري ناري، اجا ما يسكتنا، ودابا كنهضر غدوه لا من غدوه الصباح. خرج فيكم drapeau. انا ما سيب، انا فرنسا، انا مرتي française، سيبورتيت فرنسا، الزوجة من فرنسا، اجا ما يسكتنا. ايوا دابا سولي لي اختك اشنو واقع في الرباط. اطلق لي تشوف اغنية، اطلق لي، اطلق تشوف. وهابويا وهابويا يسحونها، وهابويا وهابويا وخلاها لهم مبابي، وهابويا وهابويا وخلاها لهم وتفايزه. ايوا سعدي وخي قوتو بكري ويو كي غاية. اجا ما يسكتنا. ودابا واش انت في راسك؟ شنو غنقول لك؟ صحتو. وها فرحي وها سعدي، وها فرحي وها فرحي والقرقوبي ديال مبابي. وراه دابا محمد السادس دابا هبيله صاحبي. واش انت في راسك؟ واش انت تايق في راسك؟ راه بنادم مسطي وقودي وسيري تقودي، والسبعي دابا السبعي. واش انت مقود دابا؟ ايوا سيرو تقودوا، و drapeau ديال الجزائر راه بلاد الشهداء. خرج فيكم بابي. وفرحي وسعدي وخلاكم وتفايزه. شو انا سيبورتيت فرنسا اليوم. انا ma femme elle est française، انا الزوجة تاعي من فرنسا، صحيح هي تاني انا فارض عليها تسيبورتي l'Algérie. والسلام عليكم، نكرهكم. ويلي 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 ويلي، واش دا من نيتك؟ واش دا بصح؟ راه كيضرب هكا تدخل، كيضرب لك القرقوبي. تعود جامع خرجتكم صاي، دايري partie تاع بالون في جامع. اخويا مبابي جاب حق خوالها. شنقول لك فايزه، ودابا روحي كراهي رابحه اليوم اخيرا. وهذاك الشيء ديال الله صاحبي، راه دابا كلشي ديال مبابي. ويو تبهدلتو وتسهدلتو، شكر عايرتو مصاروه، فرحتو لهم، كونتركم مصر، كونتركم تونس، كاع كرهوكم. ما normal كي بلي نتوما راكم ديروا في العين. المهم 1 2 3 viva l'Algérie. صاي عايرتونا بالجماجم، الحمد لله. 1 2 3 viva l'Algérie، وربحناكم. معليش ربحنا، ربحكم ودختنا. والناس راهم حفلة في باري. ايوا دابا انت سيري تقودي، قول لي اشنو داري في الرباط. هي مشيت تقودي. ما مغرب، يلا يا جزائري شير شير، عاملين حفلة على الضيق. ديما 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 مغرب، والرايه الفرنسية تصبح عالية. ديما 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 مغرب، والرايه الفرنسية تصبح عالية. سير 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 سير، عود على بلادك، عود على الزريبه، ارجع يلا، ارجع يلا على بلدك وارجع، دمبابي بيوجع على بلدك وارجع، دمبابي بيوجع. يلا يا اخواتي يا جزائريين، عاملين حفلة على الضيق يا اخواتي يا جزائريين، في ايه؟ شير بقى، احنا عاملين حفلة على الضيق يا جماعة. ثواني ثواني عشان الحفلة هتبدا. سير. ديما ديما ديما. سير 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 سير، ها سير، ديما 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 مغرب. عليه ديما ديما ديما، علي علي علي، فرنسا حطوا صح ولا بابي عملي. ديما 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 مغرب. يلا يا جزائري share share، عاملين حفلة على الضيق، عاملين حفلة على الضيق يابا، في ايه مالك؟ ديما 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 مغرب. وبتتريق علينا، وبتتريق علينا واحنا مقطعين الارجنتين وكسبانهم 2-0 لحد الدقيقة 80 وخارجين بظلم تحكيمي واتلغى هدف صحيح وكان لنا ضربه جزاء وكان ممكن نكسب بكل سهولة. بطل العالم بميسي، بالارجنتين، بالفيفا، بانفانتينو، وبتتريقوا علينا وانتوا صفر هجمات، مش عارفين تعملوا هجمة، مش عارفين تعملوا هجمة. الحالة الوحيدة اللي المغرب ياخد فيها كاس العالم لو بقى كاس العالم على هيئة منشف. انا بضحك بالعافية. ايه البيض ده؟ شكلي كلح صح؟ شكلي كلح، انا مغربي صح؟ شكلي اتم، شكلي بارد، شكلي غلس، سناني صفرة صح؟ سناني صفرة، شحات انا صح؟ شحات، ما معكش كاس عالم سلف. سلفني كاس عالم سلف كده يا عم. يعني انتوا قعدتوا زيادة عننا يومين؟ عارف دي؟ يلا قعدتوا يومين، يعني هي ده الانجاز؟ هو ده الانجاز؟ هو ده الانجاز يعني؟ في ايه يا عم؟ شكلي كلح بجد، شكلي وحش صح؟ يا عيني يا عيني يا عيني، عيط، سير تبكي، سير تبكي يا بكايه يا شكاية. وبتتريق على عمك اللي بلعيبه محليه ما فيهمش محترف غير صلاح ومرموش وهيثم حسن، مبهدلين الارجنتين. انت عشان كسبت كندا يالا، ولا هايدي، ولا اسكتلندا، مفكر نفسك جامد على بلدك. وارجع يالا، انت لا ليك تاريخ في كاس العالم ولا ليك تاريخ في افريقيا، انت اخرك الجغرافيا يالا. ده من كتر عياط المغاربة الصحراء المغربية اتعمرت. ولا الصحراء الغربية اتعمرت. مبروك عليك الصحر، انسى لك كاس العالم يالا، انت مجنون عشان ما تاخد افريقيا الاول. كفاية عليك كده على ما تكتك لك في فيديو تاني. دقيقة بركة ويصوني لي تليفون ويسيدهم. لا نريد شيئا، نريد العودة فقط إلى كازا. عودوا إلى دياركم لأنكم بهدلتوا بأنفسكم. عودوا إلى دياركم لأنكم لم تمثلوا حتى أنفسكم أحسن تمثيل. المنطق كرة القدم احترم بعدما واجهتم منتخبات كانت في أقل مستوى، لكن عندما جاء منتخب مستواه أكبر من مستواكم على مستوى كل جانب البدني، جانب النفسي، جانب التكتيكي، جانب اللاعبين، بهدلكم وخرجتم صفر الأيدي. هذا الكأس تاع ماليها. عودوا إلى كازا. السلام عليكم.